شو اسمك؟ مختار. مختار، منين جيت؟ جيت من صفاقس. من صفاقس، قداش عندك؟ 8. قداش خلصت باش تجي؟ 1.5 مليون. 1.5 مليون. وكيفاش تنظمت الحرقة من الاول من تونس؟ من الاول من تونس خرجنا، مشينا لصفاقس، لوجنا، لقينا عباد تخرج، خرجنا معاها، طلعنا direct. قداش من واحد؟ طلعنا 105. 105. وكي وصلتوا هنايا؟ وصلنا لنا، جينا معنا 8 ايام توا هنا، ما حبوش يفرقونا على حتى بلاصه، هنا جو خلونا لنا. اي، 8 ايام كيفاش تاكلوا تشربوا؟ ناكلوا، هما يمدونا ناكلوا، يمدونا في دخانه، ويمدونا نشربوا، يمدونا في كل شيء. عليه حرقت انت؟ انا حرقت خاطر في تونس محكوم برشا حبس، وخويا قاتلينه وانا غادي ميت، ما عادش نرجع نروح لها. ما عندك حتى حل اخر معناها كان؟ انا حتى كان سهل علي ربي، تونس ما عادش نحب نمشي. وانت منين جيت؟ من صفاقس. من صفاقس، كلكم من نفس الجهه، الجماعة هذوما كل من نفس الجهه. خذوا علينا شيء، استقبلونا كهو، اكثر من استقبلونا ما عملوا معنا شيء، اعطونا الماكلة سيارة مدام، اعطونا دخان هكا. وفين تباتوا؟ في الخيام؟ بيعوا بيتوا في الشوارع، كل شيء على المكان، بيتوا في الشوارع. هو اخوه مات ومحكوم وكل شيء، وانت؟ كيف؟ محكوم برشا حبس ومظلوم برشا، ما نجم تعيش فيها تونس. حاكم اللي عنده حاجة سامحوه ورجعوه يخدموا، نحن عندنا حاجة قبل معناها بوقتها بن علي يحكم عليهم، ما يسامحوناش. ما حبوش يسامحونا. قداش محكوم انت؟ انا ما سميش 15 سنة محكوم، ومازالوا العباد خالتين وراه. محكوم برشا حبس، اكثر من حكم هو برشا. قد عمرك؟ عمري تو 29 سنه. الحكم اللي عطيهولي قد عمري نام مرتين. باهي، تو اللي حرقوا معاكم كلهم محكومين؟ مش الكل. مش الكل، ثم ناس، برشا ناس. ثم عباد برشا محكومة وفما عباد لا. ثم ناس محكومه، ثم ناس محكومة من ما عايش ما حاب يعيشوا غادي. باهي، تو كان يتيحوا الاحكام ترجع انت بلادك ولا شنو؟ كيف مش تقعدوني قررت؟ يتيح حكمي انا، كان يحاول لي حياتي، يصفوا لي حياتي نرجع، ما يصفوليش حياتي ولا راجع. واحد باش ما نموت خير. هذيك دار وما يعيش معاهم، على الاقل كي نبدا انا ما فهمت نقعد نخدم غير بصنعتي، باش نقابلها انا، باش نقابلها بحديد. شوفي قضية تبحثوا فيها غادي. واحد هكا عاد ما يريش امه تولي خير. سيبنا علاش مروحين؟ يعلم بيه رب العالمين شنو ندبر فلوس بجيبها. شفناها موت، انا دخل لها 5 مرات، مر نوصل 12 ساعة في الماء، والماء يغمنا ونعاودوا نرجعوا لتونس، هذه سادس مرة وصلت فيها، وكان رجعوني نعاود نرجع، ما فماش، كان رجعوني ما تعديش الحبس نعاود نرجع. الواحد يريسكي بحياته وموت 24 واحد ساعة. مات، الموت يشوفها، ما هي موجة اعلى من ديارنا، وقابلينها باش نجوا لهنا، باش يجوا ما يرجعونا، واحد يقتل روحه قبل ما يوصل لها غاديك، ما عادش نرجع على جبنا. باهي، في البحر ماكلتكم تجيبوها معاكم؟ كيما احكي لي كيفاش؟ شيء، جينا كاك نهارين احنا في الماء وضعنا، ضعنا، كان ما جوناش هما ما نخرجوش، نحن ضعنا فيه. كان ما جوناش هما، ما جتناش طيارة نموتوا غاديك على بلاصة. واحد كان باش يرجعوه يقتل روحه، وانا واحد من الناس ما عادش نرجع على جبلة تونس. قولي حكامي وقت النجم نعيش، قلت لك بصنعتي في تونس النجم نعيش خير من هنا. علاش؟ حتى كان شو شدوا عندي انا، زات لما شدوا عندي، زات لما شدوهاش عندي، تشد عباد تجبدني نتحكم، انا اللي يجبدني نتحكم عليه ب7 سنين، علاش؟ حتى كان جبدتني مالي ترويج نتحكم على واحد هكا، واللي يتشد نتحكم عليه واحد، وكل واحد هو عام ولا 7، هو عام ولا 7، ما تجيش هكاك. واحد موصل 15 سنة ومازالت العباد اللي تحقيق اللي ما ادري شنايا معناها يحبوا ينفون، عمري 26 نتحكم اكثر منهم. هكاك بالفرحه لا شدوا عندي شيء، ما تشد عندي وعديني الحبس، ما عندي شيء باش تشدوا عندي انت، حتى حليل نظيف لا تكيف فيها في تونس لا شيء، اللي تعمل معاه مشكلة يجبدك، يتشد يجبدك 7 سنين، كل واحد 7 سنين، انا نبيع 3 نتحكم ب 21، عليه؟ ما هو 7 7، خليها وحدك اهو، يجوهم فونا. واحد خويا من الحبس 5 سنين، عدى عامين، خرجوه نهار 15 جانفي مات. فلوس لا لا ولا فلوس لا شيء، ما رينا شيء، يكذبوا علينا بقوها ما رينا شيء. هكاك كان جيت قاعد انا دارنا عيلتي، علاش نسيبها تونس؟ يكذب عليك، ما ثماش واحد ما يحبش بلاده، وما الظلم ظالمين هكاك. واحد في داره ما يرقدش مرتاح، على داره ما يقعدش مرتاح جنب. كان يرجعوني انا نضمن لك اي حاجة باش يرجعوني فيها، نقتل روحي قبل ما نوصل تونس. نتم فيها انا تونس 26 سنة مازلت صغير، واحد كبر من الهم. برشا برشا، شنو 15 سنة راهو مازال واحد مازالوا يزيدوا فيها، مش معناها مسايبه، قلنا تو يسايبوا تنحى هو تو تنضاف تو كذا شيء، باقي زنوين علينا وجاينا لديارنا بالسيف يهزوا فينا من ديارنا. يعني نسكن في تونس في جبل الاحمر نسكن، يعملوا فيا كي. الكل تشوف فيها الكل، مش كان العباد الكل يا كيف جايين. والله 5 مرات نجي نوصل ونرجع، والله 5 مرات. هذه السياسة جيت فيها، نروح لامي مبلول انا من صفاقس لتونس 5 سوايع، نروح من صفاقس بليت نروح لتونس مبلول، ريحتي هناك ونعاود نبدل حوايجي ونعاود نرجع. جايب صرفة مليون ونص العباد مدت لي الحوايج لنا خالعه شايفاه، وصرفة مو هذايا جيت لنا العباد مدت لي حوايج، اعطيني نمشي ما عادش نقعد، برد ما كنا الماء قد ضاربنا ومشينا ورثينا باش يجوا يرجعونا. علاش يسيبونا؟ طيب ما يحبوناش نقعدوا في ايطاليا تو نتصرفوا ونمشوا لبلاد اخرى. خويا مو تونس لا وكاو طلوب العباد هما تو 14 سنة ما عادش يجي لهنا. شوفهم انت برا، شوفهم 14 سنة برا، ادخل الاحوام الشعبية برا، شوف العباد كيفاش ماكلها الشر، برا شوفهم العباد هذاكم كيفاش يعيشوا وكيفاش ياكلوا. لا تاكل العباد لا حد شيء، عباد تسرق باش تاكل في الليل شده شيء. 14 سنة بكبارها بصغارها كلها كيف بعض، كلها ما عادش تدور، ما عادش هذا يعمر عباد ولت مخاخها الكل هنا. يجي لنا يقول لك نظام المستقبل نظام روموني وريش نروح على روح. هاك تشوف ما فما شيء واحد. كان سايبوك من هنا شنو تنجم تخدم في ايطاليا؟ عندك شكون ولا؟ عندي زوج اخواتي في فرنسا، ما مش نطالب باش نقعد في ايطاليا، انا اعطيني سايبوني من هنا تو نمشي لفرنسا، يجيني خويا حتى لنا يهزني لفرنسا. المهم هنا تونس لا وكا هذاك اش طالب انا، تونس ما عادش نعرف نمشي لها جنب. حتى سهل ربي بوراقي والله لا نرجع لها، نبقى لهناك هاو يزيني امي كل عام تجيني تو تجيني يا ربي لهنا، هذيك مكسبي امي تو تجيني لهنا. المهم تونس واحد ما يرجع عليهاش وكا. نحبوا علينا نلقوا في تونس جايبنا البلاد جايبنا، علاش؟ نحبوا العذاب، نحبوا التمرميد هكا. شنو اللي تحبوا عليه؟ شنو الخدمة؟ شنو علاش جاي؟ نحبوا نخدموا، نحبوا الفلوس، نحبوا نعيشوا. الثورة كانوا ما ندري شيء من هذه الثورة، من هذا تقلبت علينا، ما صلح حتى شيء. الطبيب زادوا في الشهرية، ما عرفش المعلم زادوا في الشهرية، الشمال ما تذكروش، ما تفكروش. جايبنا يعني دبلوم سوداء، دبلومي من 2003 تو 2000، انا جيت 2011 ما خدمتش، وين نمشي artisanat، انا دبلومي نقيش الوح ونحاس في ال artisanat، نخدم صناعة تقليدية، وين نمشي برا نمشي وما خدمتش. stage عادي stage تنجح في هذاك اما برا تو تخدم، ما خدمتش قارض هاو دبلومي حضر وراقي قارض ما ريت حد شيء.